زين رديتي ما كنا عندك بيت وريل. كنت ببيت اختي، بعدين حسبالي بتطلع تخلص شغلك. لا الظاهر انا ما عاد لي قيمه ولا قدر في هالبيت، من تزوجه والعيال وانا وحيد. انت بتكون وحيد من تزوجنا وهذا طبعك، ما تبي تشاركنا بحياتك. والله طلع لك صوت يا هيفاء. من زمان عندي صوت بس كان مخنوق. سمعي، انا بتزوج عليك. ادري ما عندك شيء تقولينه، وانت حكيتي تعرفين ايش بيصير فيك. روح انثبري بدارك يلا ذلفي. يلا Ha ha ha!